أغيب وذو اللطائف لا يغيب، وأرجوه رجاء لا يخيب، وأسأله السلامة من زمان بليت به نوائبه تشيب، وأنزل حاجتي في كل حال إلى من تطمئن به القلوب، فكم لله من تدبير أمر طوته عن المشاهدة الغيوب، وكم في الغيب من تيسير عسر ومن تفريج نائبة تنوب، ومن كرم ومن لطف خفي ومن فرج تزول به الكروب، ومن لي غير باب الله باب ولا مولى سواه ولا حبيب، كريم منعم بر لطيف جميل الستر للداعي مجيب، حليم لا يعاجل بالخطايا رحيم غيث رحمته يصوب، فيا ملك الملوك أقل عثاري فإني عنك أنتني الذنوب، وأمرضني الهوى لهوان حظي ولكن ليس غيرك لي طبيب، فآمن روعتي واكبت حسودا فإن النائبات لها نيوب، وآنسني بأولادي وأهلي فقد يستوحش الرجل الغريب، ولي شجن بأطفال صغار أكاد إذا ذكرتهم وذوب، ولكني نبذت زمام أمري لمن تدبيره فينا عجيب، هو الرحمن حولي واعتصامي به وإليه مبتهلا أتيب، إلهي أنت تعلم كيف حالي فهل يا سيدي فرج قريب، فيا ديان يوم الدين فرج هموما في الفؤاد لها دبيب، وصل حبلي بحبل رضاك وانظر إلي وتب علي عسى أتوب، وراعي حمايتي وتول نصري وشد عراي إن عرت الخطوب، وألهمني. وألهمني لذكرك طول عمري، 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 وألهمني لذكرك طول ع
فإن بذكرك الدنيا تطيب. وقل عبد الرحيم ومن يليه لهم في ريف رأفتنا نصيب. فظني فيك يا سندي جميل ومر ذود آمالي خصيب. وصل على النبي وآله ما ترنم في الأراك العندليب.